السلام عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم بخير. الفيديو تاع اليوم راح يكون تاع خياطة. اليوم راح نعطيكم طريقه خياطة وفصاله تاع الخياطة نتاع هذا الطقم اللي راكم تشوفوا فيه 3D، parce que هو شوية spécial والقماش تاعو تاني كي تشريوه spécial. Donc هنايا راح نبداو اصلا directement بالكشكشه هذيك. شوفوا البنات، الكشكشه هذيك انايا كي نفصل و les chutes اللي بقاو لي نفصلهم عرض تاعهم 8 سنتيمتر، ما تزيدوش فوق 8 سنتيمتر. الفيتنام كي ديروا اكثر من 8 سنتيمتر يجي طايح، ما تجيش هذيك ال plissé هذاك ما يجيش واقف مليح. من بعد شوفوا واش راني ندير، لصقهم في بعضاهم كيما شفتوني، شغل نخيطهم كلي كفه، نلصقهم في بعضاهم مع هذا كل يعني طرف مع طرف. هنا جبت لكم طرف باش نوري لكم، ومن بعد نكفها على جهة، نكف عادي جدا كفه رقيقه. ومن بعد شوفوا نهبط ال pied ونجيب كيما راكم تشوفوا épingle وندخلها في ال pied باش يولي هابط ال pied، فهمتوني؟ ومن بعد نفوت الخياطة، ندير رقم 5 يعني اكبر غرزه عندكم في الماشينه، ونبقى نمشي كيما هكا. بصح شوية ما تجبدوش القماش، خليوها à l'aise القماش باش يتكمش لكم كيما راكم تشوفوا فيه هكذا. المخاد كنت فصلتهم هنايا درت 72 على 5 على 52 المخدة كيما راكم تشوفوا، والطرف اللي يجي من الفوق درت 63 على 52 و 30 على 52 الطراف هذوك. شوفوا هنايا تحكموا ب les épingles، ها لصقتهم كامل ب les épingles. شوفوا كيفاه مدخله الكشكشه هذيك القدام ومدايره الوجه على الوجه. نحكمها ب les épingles، بعد نخيطها كيما راكم تشوفوا. انا ما خيطتش من تحت، ما نديرش الكشكشه من تحت، ندير غير على les trois côtés. من بعد فوق الكشكشه بعد ما خيطتها نعاود نحط هذا زوج اطراف اللي فيهم 63 على 52 والاخرى اللي فيها 30 على 52 كيما هكذا، نحطهم فوق الخياطة تاع الكشكشه وخليو الكشكشه لداخل وتحكموها ب les épingles. نخيطها هنا كنت فينيتها بال surjet ونقلبها، وها هي كي واجدة معانا. اللي ما فهمتش حاجة تخلي لي في التعليقات، راح اذا ما جاكمش الفيديو يعني مفهوم راح نعاود نديرها لكم. بالنسبة للموديل هذا تاع 3D هكا يجي مفصل، يعني القماش تاع المخاد يتباع وحده فيه 65 سنتيم والقماش تاع الدرا يجي وحده. انا هنايا نجيب زوج نطبقهم على بعضاهم، وهذيك المخدة فيها 75 على 55 شغل فصلت عليها برك، فهمتوا؟ نحطهم فوق بعضاهم ونفصلهم. من بعد الجهة اللي من تحت نكفها، جواه في زوج اللي من تحت نكفهم ونركب لهم la fermeture كيما راكم تشوفوا. La fermeture جبت فيها 60 سنتيم. من بعد نروح نخيطها على le tour كامل. Drap housse déjà درتو معاكم، درت له كامل لاستيك. ها هي كي المخدة تاعنا زدت لها le tour cadre باش تجي finition من داخل، والمخده تاعنا نتاع الكشكشه. ان شاء الله نكون فدتكم بهذا الفيديو. الدرا هنا كنت مازال ما كفيتوش، يجي يعني واجد الدرا، ما ماشي يعني واجد، كفوه برك. حاولت ان نشرح لكم بطريقة سريعة باش الفيديو ما يكونش طويل، بصح اللي حبت يعني تفاصيل اكثر ولا حبت par exemple حاجة ما فهمتهاش تخليها لي في التعليقات، راح ندير لها فيديو مفصل. هذا هو الموديل نتاعنا، ان شاء الله يكون عجبكم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى اللقاء.